ايه ده؟ انت لقيت الكريم اللي برجع شعري تاني؟ لا برافو عليك، صح كده. بس بذمتك يعني تفتكر الاستاذ بروس ويلس ما عداش عليه الكريم ده؟ لا بص، انت لو فاكر البتاع اللي بتحطه في راسك ده هيخليها تنبت تاني، دي حاجه ما اقدرش اضمنها لك خالص خالص. بس عارف انا ممكن اضمن لك ايه؟ سندوتش من ماكدونالدز وقتي، برنامج اختار هديتك من اتصالات، كل مره تشحن ب 15 جنيه واكتر هتختار هديه من 5 هدايا مضمونه.